هذا تليفون شكون خدمو؟ سامسونج خدمته سامسونج. هذا التليفون اللي خدمو قال لك باللي يشعل منا ويزيد منا ويتشارجا منا. خلاص اتفقنا. خلاص جيت انايا طلعت لي الفهامه، بديت نشعل فيه منا وبديت ندير هكا وانا نشارجي فيه، راني نشعلو منين يزيد وينقص. والله اسهل واحد او اصغر طفل هنا واش يجي يقول لي يا شيخ واش راك دير؟ نقول له حاب نشعلو منا. يقول لي بصح اللي خدمو قال لك يشعل منا. نقول له بصح انا حاب نشعلو منا، نشانتيه ويشعل منا. يقول لي بصح راح يفسد لك. ايه سما شكون اللي خلقنا؟ ربي. الا يعلم من خلق وهو اللطيف. ربي هو اللي خلقك. واش قال لك ربي؟ قال لك الا بذكر الله تطمئن القلوب. والله ما بالصاروخ، لا لا، شرب بابور تاع الصاروخ، والله ما راح تريح، والله ما راح تريح، والله ما راح تدخل السعادة. حبيت تصدر ازطل trottoir، ماشي كارو، اسطر شغل قطار هكذا، دير كارو قيس train، ما تكملوش، تكملوا على 3 شهور، والله ما راح تفرح، والله ما راح تسعد.